بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وهذه محاضرة خاصة لطلاب معهد آفاق للبناء العقدي نستكمل فيها الكلام عن أديان الهند. واليوم سنتكلم باختصار عن الجينية والسيخية، وهذه هي العناصر التي سنتكلم عنها: التعريف، المؤسس، العلاقة بالهندوسية، وأهم العقائد. في البداية، لو انت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي ومقارنة الأديان والنقد الكتابي، أو لو مهتم بالقضايا الفكرية المعاصرة ومواضيع الإيمان والإلحاد، أو لو مهتم بالإسلام بشكل عام، يبقى انت لازم تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل حلقاتنا الجديدة. وكالعادة فهرس مواضيع الفيديو والوثائق والمراجع كلها تحت في وصف الفيديو. أهم المراجع التي تم استخدامها في تحضير هذه المحاضرة هي كتاب الدكتور هوستن سميث بعنوان أديان العالم دراسة روحية تحليلية، وكتاب الدكتور عبد الله سمك بعنوان المنهجية في دراسة الأديان الوضعية، وكتاب الدكتور محمد خليفة حسن بعنوان تاريخ الأديان دراسة وصفية مقارنة، وكذلك صفحتي الجينية والسيخية على موقع الموسوعة البريطانية. نبدأ أولا بالكلام عن الديانة الجينية لأنها أقدم بكتير جدا من السيخية. تعريف الجينية: أولا اسم الديانة باللغة العربية الجينية أو الجاينية، وأحيانا الياينية، وباللغة الإنجليزية جاينيزم. الديانة الجينية ظهرت في الهند في نفس وقت ظهور الديانة البوذية تقريبا، وكانت أيضا ثورة إصلاحية على الهندوسية، وتعد الجينية واحدة من أقدم 3 تقاليد دينية هندية لا تزال موجودة وجزءا لا يتجزأ من المعتقدات والممارسات الدينية في جنوب آسيا. طبعا التقاليد ال3 دول هما الجينية والبوذية والهندوسية. من خلال دراسة تقليد الديانة الجينية يجب اعتبار الجينية كديانة مستقلة وليس كطائفة هندوسية أو بدعة بوذية كما يعتقد بعض العلماء الغربيين الأوائل. اسم الجينية مشتق من الفعل السنسكريتي جي، والذي يعني الانتصار أو التغلب، والاسم يشير إلى معركة الزهد التي يجب أن يعيشها الرهبان الجينيين حسب اعتقادهم ضد المشاعر والحواس الجسدية لاكتساب التنوير أو العلم المطلق ونقاء الروح. كانت الجينية محصورة إلى حد كبير في الهند، وهجرة الهنود إلى بلدان أخرى معظمها من الدول الناطقة باللغة الإنجليزية قد أدت لانتشار ممارستها في العديد من الدول. وبالرغم من عدم توفر إحصاءات دقيقة، إلا أن عدد الجينيين في العالم يقدر ب6 ملايين شخص، يعيش الغالبية العظمى منهم في الهند. هذا يعني أن أتباع هذه الديانة أقل كثيرا من الهندوسية والبوذية، ولكن رغم قلة عدد الجينيين في الهند حاليا، إلا أن معظمهم من أغنى الأغنياء وأنجح الناس في التجارة والمداولات المالية، حتى أنهم يعتبرون اليوم من الطبقة العليا اجتماعيا واقتصاديا، وأسهموا إسهاما لا يستهان به في تراث الهند الثقافي والعقلي. يعني باختصار، الجينية وكذلك السيخية ليست من أديان العالم الكبرى ولا حتى من أديان الهند الكبرى، ولكن رغم قلة الأتباع إلا أن لهم تأثير كبير مما يذكرنا بالديانة اليهودية. مؤسس الجينية: الجينيون يؤمنون أن دينهم قديم جدا، ويؤمنون أن الجينية تم تأسيسها عن طريق 24 شخص، كل شخص منهم يلقب أو يدعى تيرثانكرا أو تيرشانكر، بمعنى المرشد أو الشخص الذي يقود الطريق. وقد استطاع هؤلاء المؤسسون قهر شهواتهم والتغلب على رغباتهم المادية، فلقبوا بالجينيين. يبقى خلي بالك، احنا قلنا ان اسم الجينية من الفعل السنسكريتي جو بمعنى التغلب او الانتصار. ال24 تيرثانكرا دول اللي هم المفروض مؤسسين الجينية تم إطلاق اسم جينيين عليهم لأنهم تغلبوا وانتصروا على شهواتهم.
يبقى بالتالي ممكن نقول ان الجينية كاسم ديانة من الديانات النادرة اللي اسم الدين بيدل على فعل زي الاسلام والمسلمين، بدلا من الانتساب لقومية او اتباع شخص معين. ممكن نقول نفس الكلام عن البوذية على اساس ان بوذا معناها المستيقظ او الصاحي، لكن هل البوذيين كلهم مستيقظين وصاحيين؟ الواقع ان هم اتباع شخص معين لقب ببوذا. وممكن نقول برضو نفس الكلام عن الجينيين، ان الجينية هي الديانة اللي اتباعها بيتبعوا الجينيين اللي هم 24 ترثانكرة اللي تغلبوا وانتصروا على شهواتهم فتسموا جينيين. لان الواقع ان مش كل الجينيين جينيين فعلا بمعنى انهم انتصروا وتغلبوا على شهواتهم. وممكن يتقال نفس الكلام عن المسلمين، ان مش كل المسلمين بالفعل مستسلمين ومنقادين لأوامر الله ونواهيه، لكن يعني هي ملحوظة حبيت أقولها. وهكذا يعتقد الجينيون أن تقاليدهم ليس لها مؤسس تاريخي، وأول شخصية أطلق عليها لقب جين بمعنى منتصر أو غالب والتي يوجد لها دليل تاريخي معقول كان يدعى بارشفا ناثا أو بارشفا، ربما عاش في القرن السابع قبل الميلاد وأسس مجتمعا قائما على التخلي عن الاهتمامات الدنيوية. حسب تقليد الديانة الجينية، هذا الشخص الذي يدعى بارشفا ناثا هو المرشد أو الترثانكرا رقم 23. ركز معايا في النقطة دي علشان دي نقطة في غاية الأهمية، علشان تقدر تدرك مدى تهافت هذه الأديان الوضعية. الجينية بتقول إنها ديانة قديمة جدا، وإن ليهم 24 مؤسس أو 24 مرشد أو 24 معلم اللي هم اللي بيطلق عليهم ترثانكرا. الأدلة التاريخية اللي ما بين إيدينا بترجع للترثانكرا رقم 23، يعني قبل الأخير. طب فين كل ال 22 اللي قبليه؟ الأدلة التاريخية على وجودهم وتعليمهم والكلام ده كله ضعيف جدا جدا، لا يكاد يوجد. يبقى بالتالي زي ما هنعرف فيما بعد ان مؤسس الجينية زي ما نعرفها دلوقتي المفروض انه كان معاصر لبوذا، رغم ان الجينيين بيقولوا ان ديانتهم اقدم من البوذية بكتير، وان في اشخاص ترثانكرا قبل بوذا بكتير. لكن أقدم الأدلة التاريخية عندنا بتشير للترثانكرا رقم 23 اللي كان عايش في القرن السابع قبل الميلاد، اللي هو برضو قبل بوذا، لكن احنا ما نعرفش عنه كتير. المرشد أو الترثانكرا رقم 24 والأخير كان يدعى فاردامانا، وكان معروف بلقب مهافيرا أو مهاويرا، والذي يعني البطل العظيم. ويعتقد الجينيون انه كان اخر معلم للمعرفة والايمان والممارسة الصحيحة. اغلب العلماء يعتقدون ان مهافيرا كان معاصرا لبوذا، ولد في شمال الهند حوالي منتصف القرن السادس قبل الميلاد، مع الأخذ في الاعتبار أننا لا نعرف عنه الكثير من المعلومات التاريخية الصحيحة، كما هو الحال أيضا مع بوذا نفسه. على الرغم من أن مهافيرا هو المرشد أو الترثانكرا رقم 24 والأخير، ورغم إيمان الجينيين بأن الديانة الجينية قديمة جدا، إلا أن الأدلة التاريخية لا تدعم هذا الادعاء بالقدم. والعلماء يعتقدون أن مهافيرا هو مؤسس الجينية الموجودة اليوم وإليه تنسب تاريخيا. يعني بالرغم من أن تقليد الجينية بتقول أن مهافيرا هو الترثانكرا 24 والأخير، إلا أن الأدلة التاريخية بتشير إلى أنه هو مؤسس الجينية اللي موجودة ما بين إيدينا دلوقتي. من العجائب التي اشتهر بها مهافيرا أنه كان يتجول عاريا حول الهند بدون ملابس لكي يحقق أكبر قدر من التحرر من العالم المادي. لولا ان دي محاضرة علمية كنت جبت مقطع من مسرحية مدرسة المشاغبين اللي الناظر بيقلعوه هدومه فبيقول خلاص ما بقاش في حاجة اقلعها، فقالوا له لا لسه هي دي الجينية، اتحرر خالص علشان توصل.
وبالمناسبة لسه في طائفة جينية إلى اليوم بتتبنى هذا المنهج، فكرة ان انت لازم تبقى عريان خالص وما يعني لا تتمسك بأي شيء دنيوي. ندخل على العلاقة بين الجينية والهندوسية. الجينية مثل البوذية عبارة عن ثورة دينية إصلاحية على الهندوسية، والجينية مثل البوذية عبارة عن صورة متشددة من عقيدة وحدة الوجود. وهكذا ترفض الجينية آلهة الهندوس، وكذلك ترفض تقديس الفيدا. طبعا ما ينفعش تكمل هذه المحاضرة إلا لو شفت المحاضرة بتاعت البوذية وشفت قبلها محاضرة الهندوسية، ويا سلام لو شفت المحاضرة بتاعت مدخل لدراسة الأديان الوضعية. وفي نقطة يمكن أنا ما وضحتهاش بشكل صريح في المحاضرة بتاعت البوذية، إلا إن البوذية أيضا هي بترفض آلهة الهندوس، وأنا قلت كده بشكل صريح، وبترفض أسفار الفيدا، لكن يمكن أنا ما قلتش ده بشكل صريح في المحاضرة. يبقى بالتالي الجينية والبوذية منشقين عن الهندوسية، بيرفضوا الآلهة الهندوسية وبيرفضوا الكتب المقدسة الهندوسية. الجينية تعتبر أيضا صورة متشددة جدا من الرهبنة والزهد والتقشف، على عكس البوذية التي تؤمن بالتوازن والوسطية. فالجينية لا تكتفي بالزهد والتقشف فقط، وإنما تريد القضاء على العواطف والرغبات، بل تتجاوز ذلك في سبيل تحرير الروح إلى الانتحار، أو بعبارة أخرى الموت بسبب الامتناع عن الأكل والشرب. فالجيني المخلص هو الذي يشعر باستعداده للموت، وقد يقابل الموت فعلا بإرادته الحرة من خلال صوم مستمر وتحت إرشاد الراهب. خلي بالك في هنا نقطة في غاية الأهمية، إن بوذا يعتبر بين بشكل عملي بطلان الجينية، لأن في مرحلة من مراحل حياة بوذا قبل ما يبقى بوذا زي ما حكينا في المحاضرة اللي فاتت، إنه قال أنا سأسحق هذا الجسد وهدمر كل رغباته، وفضل صايم لغاية ما بقى نحيف جدا وكان خلاص على شفا حفرة إنه يموت، لولا إن زمايله الرهبان أنقذوه وأكلوه. ومع ذلك بوذا قال إنه لما سلك هذا الطريق المتطرف المتشدد جدا في التقشف والزهد لم يحصل على التنوير أو الاستنارة. يمكن الجينيين هيقولوا ما هو ما ماتش، كان مفروض يموت علشان يحصل على التنوير أو الاستنارة أو إنه يتحرر فعلا. لكن المهم إن بوذا سلك طريق الجينية عمليا، وقال إن هذا ليس طريق الاستنارة، ووضع مبدأ الوسطية، إن أنت ما ينفعش تدوس على الجسد، تعطي اهتمامات الجسد بالحد الأدنى. هذا التطرف في الزهد في الديانة الجينية قد حال دون إقبال الناس عليها حتى في الهند. يعني الهند اللي هي المفروض فيها صور متطرفة من الزهد والتقشف، الجينية هي الإكستريم خالص منها. وهذا التصور المتطرف جدا خلى الناس ما تقبلش على هذه الديانة، فبالتالي عددها قليل جدا في العالم وحتى في الهند. والجينية في جانبها الاجتماعي ليست سوى ثورة على نظام الطبقات الهندوسي. يعني الجينية بترفض نظام الطبقات زي ما البوذية بترفض نظام الطبقات. أهم العقائد الجينية تقول إن الذي يتبع اليواقيت الثلاثة يصل إلى بر السلامة. يواقيت جمع ياقوتة، جوهرة يعني. هذه اليواقيت هي: الياقوتة الأولى الاعتقاد الصحيح، أي الاعتقاد بالقادة الجينيين 24. الياقوتة الثانية العلم الصحيح، أي معرفة الكون من ناحيتيه المادية والروحية حسب الجينية طبعا. والياقوتة الثالثة الخلق الصحيح، من التحلي بالحسنات والتخلي عن السيئات. طبعا ايه هي الحسنات وايه هي السيئات؟ ده بناء على العقيدة الجينية، وهنعرف الكلام ده كله فيما بعد. الخلاص والتحرر. واضح ان الجينية اقرب للهندوسية فيما يخص مفهوم الخلاص، لكن مع التأكيد على عقيدة وحدة الوجود وعدم وجود إله شخصي. الإنسان الظاهر يتكون من روح مغروسة في المادة، ويتمثل الخلاص في تخليص الروح من المادة، والمعرفة هي مفتاح الخلاص، وهي ليست مجرد المعرفة النظرية. يبقى بالتالي الجينية بتسلك طريق غنوصي نوعا ما،
وفي نفس الوقت بتحتم عليك الرهبنة، فهي قريبة جدا من التصور البوذي، لكن مع التأكيد على ان البوذية بتنكر موضوع الروح. الجينية تؤمن بتناسخ الأرواح، وهكذا يسعى الجيني لتحقيق التحرر النهائي، وهو التخلص من الدورة المستمرة للولادة والموت والولادة الجديدة، حتى تعيش الروح الخالدة إلى الأبد في حالة من النعيم. طبعا الجينية بتقول بحاجة شبه النيرفانا، لأنها مش بتؤمن بأن الروح هتتنعم أو الروح هتتعذب زي ما أتباع المذهب الألوهي بيقولوا، لكن المقصود في الجينية ان تحرر الروح من المادة في حد ذاتها وتوحدها مع الروح الإلهية الكونية العالمية دي هي حالة النعيم في حد ذاتها. الجينية تؤمن ان الكون بأكمله مليء بالحياة، والحياة هنا يقصد بها شيء إلهي أو طاقة إلهية، وهذا طبعا حسب عقيدة وحدة الوجود. يبقى بالتالي هم بيؤمنوا ان كل الكون كائن حي، وقيمة كل الكائنات الحية متساوية. يعني بالنسبة للجينية مفيش فرق ما بين الإنسان والترابيزة، وانت لو خبطت الترابيزة يبقى انت كده بتسيء للترابيزة، يبقى انت كده إنسان وحش ومش هتحصل على التنوير أو الخلاص أو الاستنارة أو أيا كان. وبالتالي لما احنا قلنا ان البوذية صورة متشددة اكستريم من وحدة الوجود، لا، الجينية صورة متشددة واكستريم اكتر من عقيدة وحدة الوجود. الكون او العالم بالنسبة للجينية مكان للشقاء والألم، وقانون الكارما ليست مجرد قانونا كونيا وإنما جزء من مادة الكون، وهذا شبيه لعقيدة البوذية في الكارما. فالتفاعل مع أي شيء مادي بشكل سلبي أمر سيء في الجينية، لأن كل شيء حول الإنسان يعتبر شيء حي في الجينية، فلا ينبغي على الإنسان أن يؤذي أي شيء حوله مهما كان، حتى الحشرات. أنا مش أقول لك بقى حتى الحشرات، حتى الجمادات. هذا يعني حسب العقيدة الجينية عدم الأكل إلا عند الجوع الشديد جدا، وعدم الشرب إلا عند العطش الشديد جدا، لأن أي نوع من أنواع الطعام، أي حاجة هتاكلها شيء حي لا يجب أذيته، وحتى الماء نفسه يعتبر شيء حي لا يجب أذيته بالشرب. بل إن الجينية بتقول إن حتى الهواء من حول الإنسان يعتبر شيء حي لا يجب أذيته. تفكير متطرف جدا لا تستقيم معه الحياة أصلا. إزاي الإنسان يقدر يعيش بهذه العقيدة؟ أنا بتنفس، أنا كده بأذي الهواء. لو ريحة بقي وحشة أنا كده بأذي الكون اللي من حولي. أنا ساند على الترابيزة، يمكن أنا واجع الترابيزة، أموت بقى أحسن عشان أريح الكون مني. هذا التفكير هو الذي يؤدي إلى التفكير في قتل النفس كنهاية لهذا الإنسان الذي يقوم بإيذاء كل شيء حوله، حتى ولو بأقل الدرجات الممكنة والتي تعتبر بالنسبة لحياة الإنسان ضرورية. يبقى في النهاية بنقول إن الجينية بتقول إن الوجود كله والكائنات الحية كلها من حيوانات ونباتات وكذلك البشر فيهم من هذه الروح الإلهية الكونية الحية، وهكذا يعتقد الجيني بالمساواة في القيمة للوجود كله. الجينيون نباتيون صارمون. عارف انت الفرق ما بين الفيجيتاريان والفيجن؟ اهي الجينية فيجن، ما بياكلوش اي حاجة ليها علاقة بالحيوانات اطلاقا، وهم ايمانهم ان هم كمان لما بياكلوا الزرع دي مشكلة. يبقى مرة تانية الجينيون نباتيون صارمون، ويعيشون بطريقة تقلل من استخدامهم لموارد العالم، لأن أي استخدام مهما كان بسيطا يعتبر نوع من الإساءة أو الاعتداء. الجينيون يأكلون الأرز ولكنهم لا يزرعونه، حتى يقع الإثم الناتج عن قتل الحشرات وإيقاع الأذى بالنبات والأرض على من زرع. شوف مدى التطرف، إن اللي بيزرع ده أكيد علشان أنا أطلع رز مش فيه مبيدات حشرية ومش عارف مين وفيه نباتات ضارة لازم لا، ما ينفعش، انت كده بتأذي الوجود.
انت تديني رز اكله لكن انا ما ازرعوش. طب الجيني ده بيشتغل ايه في حياته ولا بيشتغل ايه في دنيته؟ رهبنة متطرفة جدا. في الجينية الاستحمام محظور لانه يؤذي الماء المستخدم. المية كانت نظيفة، هستحمى بيها هوسخ المية، يبقى المية كده انا ضرتها، ما ينفعش، يبقى ما استحماش. ده اللي عمله بوذا في وقت من الاوقات لما قلنا ان الوساخة كانت تبلغ من الثخانة على جسمي حد لا يطاق. في الجينية استخدام المصابيح في الأديرة ممنوع ليلا للحفاظ على حياة الهاموش وغيره من الحشرات التي تطير حول المصباح. هنور نور بالليل، الحشرات هتتجمع عليها، ممكن تقع في النار وتموت، يبقى أنا أذيت الحشرات، وده حرام في الجينية. هذه الحياة قد تنتهي كما قلنا سابقا بالصوم حتى الموت. هنقطع تماما عن اني اتفاعل مع اي حاجة في الوجود لغاية ما اموت، وبعمل كده طوعا. والله العظيم يعني فعلا لما الواحد يتأمل هذه العقائد بيقول الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. من ضمن العقائد المهمة جدا للجينية فكرة ان المعرفة نسبية. الديانة الجينية تصف المعرفة بأنها لا تتجاوز حدود النسبي الذي يقع في الزمان، فكانوا يعلمون الناس أنه ليس ثمة حقيقة إلا من وجهة نظر معينة، ولو نظرنا إلى هذه الحقيقة من وجهات نظر أخرى لكان الأرجح أن يكون باطلا. خلي بالك فكرة نسبية المعرفة اللي بتقول بيها ثقافة ما بعد الحداثة فكرة قديمة جدا. الجينيون يحكون قصة العميان الستة الذين وضعوا أيديهم على أجزاء مختلفة من جسم الفيل. المثال ده مثال جيني قديم، اللي هو جايبين لك فيل وفيه 6 أشخاص عميان ما بيشوفوش وما يعرفوش إن ده فيل، فاللي يحط إيده على الرجل يقول لك ده جذع شجرة، اللي يحط إيده على الديل يقول لك ده ثعبان. فبالتالي الجينية بتضرب هذا المثال كدليل على نسبية الحقيقة، وبالتالي كأن الجينية بتقول باللا أدرية القوية. يعني إيه اللا أدرية القوية؟ يعني حقيقة حال الإنسان في هذه الدنيا إنه لا يستطيع أن يصل للحقيقة المطلقة. طبعا الجينية بتعلم بعض العقائد، يبقى العقائد الجينية دي ليست حقيقية بشكل مطلق، يبقى أنت بتعلمها لي ليه؟ وبالتالي احنا بنقول ان فكرة نسبية الحقيقة او نسبية المعرفة فكرة بتهدم نفسها بنفسها، لان انت بتعلمني حاجات على انها هي دي الحقيقة، وانت بتقول احنا ما نقدرش نعرف الحقيقة. انت بتدعي ان الحقيقة هي اننا لا نستطيع ان نعرف الحقيقة، يبقى كلامك في حد ذاته باطل مش حقيقي، ده نسبي. بتعلمه لي ليه؟ تقول الجينية إن مصادر المعرفة 3، الإدراك والاستدلال والشهادة، وأن أي حكم من الأحكام العقلية لا يكون صحيحا إلا من وجهة نظر معينة. لذلك فالادعاء بأن الحكم صحيح دون قيد أو شرط قد يؤدي إلى الدغمائية أو التعصب. خلي بالك دي نقطة في غاية الأهمية، وده نفس ادعاء بتوع ما بعد الحداثة، إن كأنهم بيتبنوا هذه الفلسفة على أمل إن هذا يؤدي إلى التصالح ما بين الناس، وإن الناس كلهم يعيشوا في تبات ونبات ويخلفوا صبيان وبنات، ومحدش هيتخانق مع التاني على العقيدة، لأن والله دي وجهة نظرك ودي وجهة نظري، وإنت ممكن تكون غلط وأنا ممكن أكون غلط وكلنا ممكن نكون غلط عادي جدا. في عندي فيديوهات على قناة الدعوة الإسلامية بتكلم فيها عن موضوع هل نستطيع أن نعرف الحق، وبتكلم فيها عن نسبية المعرفة. سأضع هذه الفيديوهات تحت في وصف الفيديو. والمفروض يعني أن البرامج التعليمية المختلفة اللي بتناقش مواضيع الإيمان والإلحاد والقضايا الفكرية المعاصرة دي من ضمن النقاط اللي الناس مفروض تتعلم إزاي تنقضها. يعني آخر حاجة هنتكلم عنها بخصوص الجينية، الطوائف الجينية. الانقسام الوحيد الذي كان له تأثير يتعلق بنزاع حول الممارسة الرهبانية الصحيحة، حيث تجادل طائفة شفيتمبارا ذات الرداء الأبيض بأن الرهبان والراهبات يجب أن يرتدوا أردية بيضاء، أردية جمع رداء. الطائفة الثانية وتدعى دي جمبارا، والتي تعني الملتحفون بالسماء،
يعني منهم للسما كده ما بيلبسوش حاجة، عريانين يعني، تدعي أن الراهب الحقيقي مش الراهبة يجب أن يكون عاريا. طبعا التفرقة دي مش فاهم على أساس إيه، اشمعنى الراهب يبقى عريان والراهبة ما تبقاش عريانة. ما علينا، دي تفاصيل دينية بالنسبة لهم. لكن زي ما قلت كان معروف ان مهافيرا كان بيمشي عريان كالدرجة الاكستريم من التخلص من متاع الدنيا، اقلها الهدوم اللي انت لابسها. فبالتالي طائفة الديجمبارا بتقول لازم نبقى زي مهافيرا، بس الستات يلبسوا، الرجالة بس هي اللي تقلع. ننتقل للكلام عن الديانة السيخية. تعريف السيخية: تأسست الديانة والفلسفة السيخية في منطقة البنجاب في شبه القارة الهندية في أواخر القرن الخامس عشر. يعني دي ديانة متأخرة ومعاصرة، ومع ذلك عدد أتباعها أكبر بكتير من الجينيين. وقلنا إن عدد الجينيين قليل لأنها ديانة صعبة جدا. أتباع الديانة السيخية اسمهم السيخ، وكلمة سيخ باللغة البنجابية تعني تلميذ أو متعلم. يبقى برضو الديانة السيخية ليها علاقة بصفة مش قومية أو اتباع شخص معين. والسيخ يطلقون على عقيدتهم اسم جورمات، وهي كلمة باللغة البنجابية تعني طريق الجورو. وكلمة جورو مكونة من مقطعين: جو مبدد الجهل والظلام، ورو جالب الاستنارة. يبقى السيخ ما بيسموش ديانتهم السيخية، بيسموا ديانتهم جورمات. لكن انت لو عايز تتعلم عن السيخية بتدور عليها بالعربي السيخية، بتدور عليها بالانجليزي سيخيزم. هم نفسهم بيسموا ديانتهم جورمات. جورمات يعني طريق الجورو، يعني احنا الديانة اللي بنتبع فيها طريق الجورو. يعني ايه جورو؟ جورو كلمة من مقطعين: جو بمعنى مبدد الجهل والظلام، ورو جالب الاستنارة. فيبقى جورو مبدد الجهل والظلام وجالب الاستنارة، اللي هو فيما معناه المرشد الديني بتاعهم. يعني في أوائل القرن 21 كان هناك ما يقرب من 25 مليون سيخي في جميع أنحاء العالم. يعيش الغالبية العظمى منهم في ولاية البنجاب الهندية، ومركز قيادتهم هو المعهد الذهبي الشهير الذي يقع في وسط بحيرة في مدينة أمرتسار عاصمة البنجاب الشرقية. وخلي بالك زي ما قلنا ان البوذيين مشهورين بانهم بيحلقوا شعرهم زيرو، السيخ مشهورين بانهم بيلبسوا عمايم وبيطلقوا شعرهم، لحيتهم وشعر راسهم كده شغال. مؤسس السيخية: السيخ يعتقدون أن ديانتهم نابعة من وحي إلهي أصيل دشن دينا جديدا. نزل هذا الوحي حسب عقيدة السيخ على الجورو نانك. جورو لقب، قلنا ان جورو مكونة من مقطعين: جو مبدد الجهل والظلام، ورو جالب الاستنارة. يبقى شخص اسمه نانك ده واخد رتبة جورو، ورتبة جورو كأنه نبي يعني. لان زي ما هنعرف ان السيخية بتؤمن بالله، الله، بتؤمن بالله، لفظ الجلالة الله، لانها تأثرت بشدة بالاسلام. الجورو نانك اتولد في عام 1469، وكان انسانا متأملا تأثر كثيرا بالهندوسية والاسلام. ولد في طبقة الكشترية الهندوسية، أي طبقة المحاربين أو الجنود، وولد في أرض البنجاب، أرض الأنهار الخمسة شمال غرب الهند، والتي صارت فيما بعد موطن للسيخ الأساسي. نانك اتولد في وقت كان المسلمون يسيطرون بشكل صارم على تلك المنطقة اللي هي منطقة البنجاب. يبقى نانك اتولد هندوسي، والمكان اللي هو اتولد فيه كان تحت سيطرة إسلامية، فتأثر كثيرا بالإسلام وهو كان أصلا هندوسي. نانك في مرحلة من المراحل أصابته الحيرة بسبب الصراع الشديد اللي كان موجود ما بين الهندوس والمسلمين. فكان بيقول: ما هو الطريق الصحيح؟ ليس هو طريق الهندوس ولا المسلمين، فأي طريق علي أن أتبعه؟
إنه طريق الله، إن الله ليس هندوسيا ولا مسلما، والطريق الذي سأتبعه هو طريق الله. خلي بالك، هو احنا بنصف لله ديانة؟ يعني هل المسلمين بيقولوا إن الله مسلم؟ إيه التفكير ده؟ احنا بنقول إن الله عز وجل علم الإسلام وأوحى الأنبياء الإسلام، والإسلام معناه اتباع الوصايا والشرائع والأحكام. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن، الاستسلام والانقياد والإذعان لله عز وجل. فاحنا بنقول إن احنا مسلمين لله، مش بنقول إن الله مسلم. هل في أي ديانة بنقول إن الله كان هندوسيا، ولا الله كان يهوديا، ولا الله كان مسيحيا؟ المفروض بقى الشخص اللي احنا بنتعلم منه الدين هو اللي بنقول عليه النبي محمد كان مسلما. سيدنا إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب وموسى وعيسى كانوا مسلمين. واضح ان الجورو ناناك دماغه تعبت من الصراع الإسلامي الهندوسي. فحوالي عام 1500 ميلاديا اختفى ناناك بنحو غامض عندما كان يسبح في أحد الأنهار، وعندما عاد ادعى أن الله أخذه لعنده وأعطاه قدحا من الرحيق الإلهي. الرحيق الإلهي ده اسمه أمريت، التي اشتق منها اسم أمرتسار، مدينة السيخ المقدسة. ادعى ناناك أن الله قال له: هذا هو قدح عبادة اسم الله، اشربه، أنا معك أباركك وأرفعك للعلو، كل من يذكرك ينال فضلي ويتمتع بنعمتي، اذهب وابتهج باسمي وعلم الآخرين أن يفعلوا ذلك، ولتكن هذه دعوتك. خلي بالك، السيخ بيتبنوا لفظ الجلالة الله لأنهم متأثرين بالإسلام. الجورو ناناك كان متأثرا بالإسلام، خد شوية من الهندوسية وخد شوية من الإسلام. يبقى بالتالي لما ناناك بدأ دعوته بتمييز طريقته عن الهندوسية والإسلام، ده بيأكد على حقيقة إن السيخية نبعت في وسط ثقافة هندوسية خاضعة لهيمنة إسلامية. لقد ثمن ناناك ميراثه الهندوسي، وفي نفس الوقت اعترف بنبل وعظمة الإسلام، وفي النهاية ادعى بطلان الهندوسية والإسلام ودعا إلى دين جديد. عدد الجورو الرسميين 10، أولهم الجورو ناناك الذي يعتبر مؤسس السيخية، والجورو العاشر والأخير هو جوبند سينغ، جورو جوبند سينغ. وقد أعلن أنه كان آخر الجورو، وأن النص المقدس الذي تكون حتى عهده سيحل محل الجورو البشريين كمرشد جماعة السيخ وهديهم. يبقى بالتالي السيخية بتقول إن في 10 جورو. الجورو دول هم المرشدين الهادين بنوع من الوحي الإلهي وهكذا. أولهم الجورو ناناك اللي هو مؤسس السيخية واللي أعلن بدايتها، وآخرهم الجورو العاشر اللي اسمه جوبند سينغ. وفي الآخر قال: أنا مفيش جورو بعدي، والنص المقدس اللي اتكون لغاية دلوقتي هو اللي هيبقى الجورو فيما بعد. عمم الجورو العاشر جوبند سينغ اسمه سينغ، والذي يعني حرفيا الأسد، ومجازا الشخص راسخ الإيمان والشجاع قوي القلب على جميع رجال السيخ، في حين أعطى للنساء اسم كاور أي الأميرة، أو حرفيا تعني اللبؤة. وبقي الاسم ساريا بالنسبة للرجال السيخ حتى يومنا هذا. يعني الجورو العاشر جوبند سينغ هو اسمه جوبند سينغ، سينغ معناها أسد، فهو قال إن رجال السيخ اسمهم سينغ يعني أسد، وقال بالمرة إن نساء السيخ اسمهم كاور أنثى الأسد. لكن الستات ما عجبهمش الاسم ده، والرجالة قالوا ماشي مش مشكلة، احنا نبقى أسد عادي. كتاب السيخ المقدس اسمه جورو جرانت صاحب، جورو جرانت صاحب، أو مجموعة الحكمة المقدسة. يتكون هذا الكتاب في معظمه من قصائد شعرية وأناشيد وترانيم وابتهالات نزلت على 6 من الجورو عندما كانوا يتأملون بالله في صمت قلوبهم العميق، ثم برزت على ألسنتهم ليغنوا بكل بهجة وسعادة مدائح ومحامد الله. العلاقة بين السيخية والهندوسية.
نستطيع أن نقول إن السيخية عبارة عن نوع من التوفيق بين الهندوسية والإسلام. أولا أكد ناناك على مبدأ الحقيقة الأزلية المطلقة في الهندوسية اللي هي ساناتانا دهارما، تناسخ الأرواح والكارما والكلام ده. يبقى بالتالي السيخية أقرب للهندوسية. وأكد أيضا على الكمال المطلق لله الأعلى الذي لا يشبهه شيء وليس له أي شكل، وهو خارج نطاق الإدراك البشري. ده خده من ناحية الإسلام فكرة توحيد. وأكد على عقيدة تناسخ الأرواح مخالفا في ذلك عقيدة الإسلام، ولكن من وجهة أخرى اتفق ناناك مع الإسلام في رفض مبدأ الأفاتار، أي التجسدات أو الظهورات الإلهية، كما رفض أيضا الطبقات وعبادة الصور والتماثيل، ورفض قداسة كتب الفيدا. يبقى بالتالي السيخية بتقول إن الله واحد وبيعترفوا بلفظ الجلالة الله وواخدينه من الإسلام، وعندهم فكر توحيدي إن مفيش غير إله واحد ومفيش عبادة صور وتماثيل ومفيش تجسدات وظهورات إلهية والكلام ده كله. في الوقت نفسه بيؤمنوا بنوع من وحدة الوجود وتناسخ الأرواح وعقيدة الكارما والكلام ده كله. هذا الاقتسام الواضح في عقيدة السيخ بين العقائد الهندوسية والإسلامية يوضح أن ناناك سعى للخروج بعقيدة آملا أن يحل بواسطتها الصراع الديني المرير بين الهندوسية والإسلام. والسيخ يقرون بالطبيعة التصالحية أو التوافقية لدينهم، ولكنهم يرجعونها إلى الله نفسه، ويقولون أن ناناك يعتبر جورو بنحو مجازي لا حقيقي، لأن الجورو الحقيقي الوحيد هو الله. أهم العقائد السيخية مثل الهندوسية تؤمن بعقيدة الكارما وتناسخ الأرواح، ولب ديانة السيخ هو السعي للحصول على الخلاص من خلال التوحد مع الله عبر إدراك شخص الله الساكن في أعماقنا، ذلك الإدراك الذي يأتي من خلال حب الله وتكرار ذكر اسمه باستمرار مع الاستسلام التام لإرادته. فالاتحاد مع الله هو الهدف الأسمى والنهائي، والحياة بمعزل عن الله ليس لها أي معنى. الانفصال عن الله هو السبب في كل الألم الإنساني. يبقى خلي بالك السيخية بتميل لناحية صوفية كده، صوفية غنوصية للحصول على الخلاص. الرهبنة في السيخية بترفض الرهبنة تماما، ليس لترك الدنيا والتخلي عن العالم مكان في هذه الديانة. فليس في ديانة السيخ تقليد عن الرهبنة أو الانعزال، ولا عن التقشف والتنسك أو العزوبية أو الفقر والتسول الاختياري. السيخيون المتدينون أرباب أسر يعملون لتأمين معاش أسرهم بما يكسبونه من جهدهم، ويقدمون عشر دخلهم صدقات للفقراء والمحتاجين. لعل برضو فكرة رفض الرهبنة دي تأثر بالإسلام. السيخية وحمل السلاح. دعا الجورو العاشر جوبين سينغ كل المستعدين لتقديم حياتهم دون تحفظ في سبيل إيمانهم أن يتقدموا للدفاع عن ديانتهم، وهذا يعتبر نوع من التأثر بمفهوم الجهاد في سبيل الله في الإسلام. يبقى النقطة المهمة هنا إن البوذية بتتبنى السلام رغم إن ممكن أفعالهم الحقيقية مش كده، والمفروض إن الجينية بتتبنى السلام وعدم العنف بشكل اكستريم أكتر. السيخية بقى ما عندهاش مانع في حمل السلاح والقتال والحرب. في التقليد السيخي لما الجورو العاشر جوبين سينغ دعا للموضوع ده، تقدم المحبوبون الخمسة فلبوا النداء، فأعطاهم الجورو برنامج عمل جديد علمهم من خلاله ما يعرف باسم خالسة أو الأخوية أو النظام الطاهر النقي، والذي ظل مستمرا حتى يومنا هذا. يعني ده كأنه تنظيم سيخي اسمه خالسة. هذا النظام مفتوح للرجال والنساء على حد سواء، وهذا النظام يتطلب الامتناع عن شرب المسكرات وعن أكل اللحم وعن التدخين، كما يوجب أيضا أن يلبس الكافات الخمسة.
يعني الشخص اللي هينضم لنظام الخلسة لازم يلبس الكافات الخمس. ايه الكافات الخمسة؟ هي 5 أشياء يبدأ اسم كل واحد منها باللغة البنجابية بحرف الكاف، وهي الشعر غير المحلوق، المشط، الخنجر، السوار المعدني، والسروال الداخلي. لكل من تلك الكافات الخمس جانب وقاية وجانب رمزي. طبعا هم حاليا بيقولوا احنا كنا بنعمل ده دفاعا عن النفس ووقاية ومش عارف مين. بغض النظر، الشعر غير المحلوق برفقة المشط يجمع عادة داخل عمامة فوق الرأس. يبقى السيخ بيطولوا شعرهم وبيلبسوا عمامة، وده خصوصا لو كان ضمن هذا النظام، نظام الخلسة. هم بيقولوا ان المشط والعمامة يحميان الرأس، بالإضافة إلى أنه حسب العقيدة اليوجية فإن الشعر غير المحلوق يحافظ على الحيوية ويسمو بها لأعلى. يبقى بالتالي السيخية المنشقة عن الهندوسية وكانت نظام توافقي بين الإسلام والهندوسية بتتبنى أيضا اليوجا، لأنها بتتبنى عقيدة السناتانا دهارما اللي هي الكارما وتناسخ الأرواح. زي ما قلنا قبل كده، في الهندوسية والبوذية والسيخية الحالة الجسدية بتأثر على الحالة الروحية، وهم عكس البوذيين. يعني البوذيين بيحلقوا شعرهم، السيخ بيقولوا لا، لازم نسيب شعرنا. أما المشط فهو من جانبه يرمز للنظافة والنظام الجيد. أما السوار المعدني في المعصم فإنه يزود بشيء من الوقاية، ومن الجهة الأخرى يقيد لابسه بالله كنوع من التذكير بأن اليد يجب أن تكون دائما في خدمة الله. أما السروال الداخلي التي تحل محل اللباس الهندوسي الدهوتي فإنها ترمز إلى أنه على الإنسان أن يكون دائما مستعدا لابسا لأجل العمل. أما الخنجر الذي أصبح الآن رمزيا لحد كبير فقد كان في الأصل وسيلة للدفاع عن النفس. كده احنا بفضل الله عز وجل أنهينا الكلام عن أديان الهند. اتكلمنا عن الهندوسية والبوذية والجينية والسيخية. بإذن الله عز وجل في المحاضرة القادمة هنشوف هننتقل لأديان الصين ولا أديان اليابان. أنا هكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. لو حاز الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجابني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن مثل هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون، ستجد الرابط أسفل الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل، لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.